السلام عليكم. اليوم جبت نشارك معكم les épices اللي راني شريتهم. انا نشري هذه حبه كحلة، نشريها كحب، نقيها، نطحن بشوية باش تقعد لي حارة. هذو توابل الفرماج، هذا فلفل احمر حار حار حار، هذا سكنجبير، وهذا الكمون. نشري انا شوية شوية هكا باش دائما. وهادو les épices تاع الدجاج، تاع الشاورما دجاج، هايلين ما شاء الله. وهادو تاع حريره، اللي ما تعرفش دير منهم بنتهم حريره. وهادو les épices جداد لقيتهم قلت نشاركهم معكم. هادو يديكوريو بهم السلايط، نديرو فوق سلاطه. نحلهم لكم تشوفوهم من الداخل. لقيت فيهم قشورة تشين ولا برتقال. المهم هاوينا شوفوا دايرين فيهم هكا، المهم يعطيو الوان فوق السلاطه. قلت نجرب منهم، لا عجبوني نعيد نجيب منهم. وهذا فلفل احمر لكن مدخن، فيه بنة الشواء، دايرينه بالفحم. والقرفه راها باينة عود، انا نستعمل عود. وهادو ضامن تاع بذوق السمن، بنة السمن ماجيكو، سمن ندير به طعام ولا يجي شباب. وهذه جديدة ضامه تاع طوماطيش concentrée، كل حبه هكا فيها مقدار زوج مغارف. شوفوا جربت منها مع الاخر la sauce، ما وليتش نجيب، ما درتش طوماطيش تاع concentrée، استعملتها درت بها الاخر سباغيتي. شوفوا فيضت سباغيتي رميت عليه هذه، حسيتها كلي درتي la sauce tomate، تعاون بالطوماطيش هايلة. وانا استعمل جامبو خروف. هادو هما اللي شريتهم هاد المرة، قلت والله ما نبخلش نشارك معاكم. surtout هذيك طوماطيش هذيك une boîte فيها 20 plus 2 ب20 mille، 20 حبه يزيدك زوج حبات promotion ب20 mille، هذيك هايلة. هذا هو ولا تاع السلاطه، راني عندما قلت نجربهم. ايوا مع السلامة.